شوف حياتي تعدات قدام عيني ومشات، البدن ما عادش يحس يتأثر حتى القلب مات. الوجه ولا الشاحب كيما الوردة اللي شاحت، الوردة اللي قلعوها من عروقها باش ارتاحت. نكتب في كلام ظلام مغلف بالاوهام، البدن تعب العروق شاحت طيحتها الايام. الوقت ولا رزين والدقايق كاينها سوايح، عقارب المقالة تدور وانتي في وسط مضايع. حياتك سيمفونية المعزوفة باللحن حزين، تعزفها وانتي مخنوق حتى مفسد تحس رزين. تحب تعرف انتي وين، انتي في المكان، انتي ورقة خريف طاحت لعب بها الزمان. اللي يغيظ باش طريقك اللي ما فيهوش رجوع، اكثر حاجة تغيظ كي تجي تبكي وما تلقاش دموع، تلقى البدن موجوع ما عادش عندك صوت. الدنيا تولي بلا طعم كأنك تمثال منحوت، العينين تذبل وتطيح ما عادش تعرف النوم. حتى كي تهزك عينك تتمنى ما عادش تقوم، تتمنى ما عادش تشوف تصوير تقلب لا الوان، تتمنى قلبك يقف خاطر يدق كان احزان، تتمنى ما عادش تبان وتغرق في النسيان، تتمنى تفيق من الكذبة اللي سموها الانسان. كل ما تجي توصف اللي تحس وما تلقاش كلام، كل جواب تلقاه يزيدك نقطة استفهام. بلا ارتكاز في الفراغ تحس روحك تدور، تحس روحك نقطة بلا حرف ضايعة بين السطور، تحس السطور تتركب تمشي في نفس السياق، قبل ما تركب المعنى تتبخر في الافاق. تحس افكارك تهرب منك مخك ولا شارد، دم تجمد في عروقك وبدك ولا بارد. ما عادش عندك احساس لا بالمكان لا بالوقت، تحس روحك بلا صوت كأنك عمرك ما طقت. تبدا تتبخر وتذوب حتى تولي عدم، الحاجة الوحيدة اللي تحسها غادي هي الندم. تذوب كالسراب وتخرج من الوجود، تتبخر وحد ما يحس باللي انتي مفقود، ضايع في المجهول حد ما حاسس بيك، حد ما يحسب معاك الليالي اللي تبكيك. تشوف حياتك قدامك تذبل وتذوب كالشمعة، الشعلة اللي فيها تضوي تطفى مع اخر دمعة، تولي ما عادش ذات تولي ذكريات. صور فيها برشا وجيعة وشوية ضحكات، صور فيها برشا وجوه كانت قريبة ليك، بدأت تتلاشى مع الريحة بدأت تمشي وتخليك. تحس ديك رزينة كي تجي تمدها في ظلام، تحب تشد الوجوه تلقاهم سربوا اوهام. كل شي يتلاشى قدامك كل شي ما عاد يبان، الوجوه اللي توج عليها ضاعت وسط الدخان. تحس روحك الرماد اللي خلفته النار، دنيا تهزك وتجيبك الريح تنفخ على الغبار، محصور بين الحيوط حتى من الاحساس يموت. كل شي سكن وجامد كأنه ما فم الصوت، وراق حياتك ذبلت شاحت ولت جامدة. شوف الدنيا تتحرك وانتي كالجثة الهامدة، تحس الوقت واقف لعبة تجري وانتي بركة ساكن، قلبك باش ينفجر تصيح وهو ما يشوفك ساكت. غادي كتفهم لي في الدنيا ما عاد عندك شي، ما فمش حاجة في الدنيا تخليك باش تقعد حي، ما عادش فما امل في غدوة ما عادش طموح. القلب حزين ما يحلمش كيف يبدا مجروح، في اللحظة ذيك تغزل المرايح، تشوف تصاور حياتك تتعدى كيما رواية. تحب تكتب النهاية يتكسر في يدك القلم، كيما تكسرت أحلامك ماتت ودفنت تحت ردم. وقتها ترجح في يدك ورقة وقلم، في عصر الجهل وانت تحاول باش تكتب حكم، تحاول تكتب كلمات ليست كالكلمات، تكتب تكست معبي يلخص معنى الحياة، تحاول تكتب تكست يلخص معنى البشر، معاني تحكي على الصراع بين الخير والشر. تولي مجنون في عصر الجهل كيف تكتب عبر، لعبة لحكاته في ألبوم تحكي انتي في ستر فلو باش تفهم لازمو برشا تفكير، لازمو قلبي يحس ومخ باش تلقى له تفسير. كل كلمة عندها معنى كل معنى عنده معاني، وذن تتبع وتفهم وذن تسمع وتعاني. رابك كيف البحر في وسط سؤالات تعوم، اللي يغرق في المعاني ما يفهمش يبدا يلوم. الرابي لابس غاز ماسك خاطر كلامهم مسموم، العباد تشوفك مجنون وكلامك ماهوش مفهوم. هذاك علاش كلها قالت سايق المفاه، القلم مازال يكتب اما الببليك اللي انتهى. اليوم الراب مرض وقعد كان قلمك دواء، كان هكا يموت القلم خليه ما لا يمشي فداء، خليه ما لا يتدفن مع الورقة في قبر. قلمي مر وكان نقعد تو نكتب ما امر، تهمة متاعو كلام رزين حكمه بالاعدام. حتى الراب كراهكم بدل اسمه بسيكو ام، حكموا عليها دام والتهمة راي برشا كتيبة. وين الببليك يحب تيتر ما يفوتش 3 دقايق، كي تحكي كلام رزين وموزون هوني تولي مصيبة. العقول مخدرة داخة وانتي تحكي على الحقائق، ما بقاش الفايق الببليك يطبق القطيع، يخون ويقدر يتكلم ويحكي على الوفاء. رابك بلاشة ما بخلافك كل قاعدة تبيع، تتروت على الشجاعة تكتب بالجوب. انا نكتب لي بارول متاعي مش هي تكتب لي في تونس. لعبت لي تكسر تسب في اللعبات اللي تبني، وقت تسبني وتقول لي كلامك عمره ما يعجبني. لا قلت العباد تصفق لي ولا قلت لك حبني، كان ما تشوفش كلامي فور خاطرو ميتافور من اول نهار. في الراب عرسة مش كيفهم ديكور، تحب كلام ملفق احنا كلامنا موزون، كلامي قبلة مخك كيما طبقة لوزون. احنا ربنا ذهب في بلاد تحب الفالسو، كل ما يكون الفنان تافه كل ما الدولة تخالصو، على قد طحينك قد ما تجيك الفلوس في ماسو. شكون مازال صادق ويكتب كان الكلام اللي حاسو، تفكر في عصر الظلم قلبك كسر القيود، ببليك كان كاسح وكنت تشد القلم فرحان.
فرحان. اليوم القلم محزين خاطر اللي كان ما عادش موجود. الببليك نسى التكست ومشى تبع للحان. اللي غني درج فالبلاد يولي عم الطايب. كلامي قوي يوصل وحده ما يستحقش فايب. صوتهم بلاتي زفاء كيما وجههم خايب. الكروسة صحيحة تعاون اما ما تقومش العايب. يقولوا لك رابك مات لي في بالهم من راب يوتيوب. قولوا لك قلمك شاح كيما الشمع قاعد يذوب. ما تجاوبهم مش تعرف رابك محفور في القلوب. الشمس تغيب اما ما تطفاش بعد الغروب. خاطر بالوضع واعي شنفسر دونك لا داعي. خسارة العباد اليوم ما عادش تفهم الكلام نتاعي. رابك ممنوع ما يتعداش في البث الاذاعي. كلامك مكروه في بلاد السم اللي تنشر فيه لفاعي. كل شي جبته بذراعي مشيت على جبر والنار. كل واحد يعرف روحه وقت اللي يخزر في المروار. نقعد جبل مش كيفهم نتكسر كل بلار. المفاهيم تقلبت والهزيمة ولت انتصار. سيد بني ابو يخوف لوحش في الادغال. اما السيد اليوم تحصر وتحبس في السيرك. الجمهور صفق للقرد خاطر السيد كانيبال. رابك عنده هيبة ما الجمهور صفق لغيرك. الببليك يحبك تتكلم وتكسح في الكلام. متخبي ورا الكرون يقولك اصدم القدام. نهارت اللي يشيلوك يرميوك في حبس ظلام. امك بركة تبكي عليك الكل تحط لك جام. مش انتي اللي تعلمني توريني كيفاش نغني. مش انا اللي نرثيك ونتبدل باش تفهم فني. مش انتي لحياتك ضاعت انتي في دارك تتفرج. مش انا نوسع لك بالك بغناية مانيش مهرج. ماهوش الفلو مش اللحن اللي يخليك تفيق. مش انا اللي خرج راب بكلام كله تلفيق. مش انتي قلمك خلى طريق قدامك يضيق. مش انا نعمل الراب ونستنى في التصفيق. قداش باش تقعد تحارب والعمر يجري بيك. قداش باش تقعد تفسر تكتب كلام عميق. قداش مازلت باش تكتب تيتر اناليتيك. قداش باش تقعد العباد تشوفك دونجي ببليك. غيرك يختار الراب اللي يتعدى في المذياع. اما انتي مازلت واقف كالصيد بين الضباع. رابر تلبست الذهب والجمهور لبس قناع. ينبر عليك ويمشي يركع للراب اللي يتباع. هذاك علاش ما غني لحد ما غني كان الروحي. العالم الفاك اللي تحلم بيه لي زعتي مش طموحي. عندي قلم ما يركع ما يعرف استسلام. يقعد يحارب في عصر جفت فيه الاقلام. يقعد يكتب وحده خاطر ما عندكش اصحاب. ما فما حد تحكي له اللي تحسه تحطه في الراب. تحكي فيه على اقرب العباد كيفاش تدور. تحكي فيه على الدنيا بمعنى متخبي بين السطور. دنيا ماهيش طريق مسطر دنيا معبي حفر. تحاول تمشي فيه وما تطيحش حتى اللي يفوت العمر. الحفر تغلط كانت زلط او تزلق وتطيح. تقعد وحدك حد ما يسمع صوتك وقت اللي تبدا تصيح. هكا الدنيا تلعب بيك الموج في البحر. مهما تكون عوام نهار اللي تغفل تتغدر. ساعات كي تهيج الموجة تلزك للأعماق تغوص. الدنيا تلزك تعطي للتذكار وباش تعطي